رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خوتي، من بين مزارات المدينة المنورة هنا جو جبل الرماة. جبل الرماة، بسم الله ما شاء الله. ديروا الواجب تشوفوا ما الى ذلك. الفيديو تاع اليوم ماشي باش نوريكم واش ديروا في جبل الرماة وباش تشوفوا الصحابة والدعاء وما الى ذلك. كاين سوق تمور، بسم الله ما شاء الله. كاين المحل رقم 08، فيه جزائري، صدقوني راح يبيع لكم من اجمل انواع العجوه. باش تعرفوه شوفوا مليح، même تهبطوا في les bus منا ولا منا ولا منا ولا منا، هما راهم محلات، يعني هام كيف جايين على شكل تقليدي، بسم الله ما شاء الله، تاع خونا دزيري، وراه يتهلا، ماشي زعما كي دزيري، راه يتهلا، بسم الله ما شاء الله. خاوتي، بارطاجيو الفيديو والاشتراك، الامور هذوك، خاصة انه وليد بلادنا هنا راه يتهلا فينا ويبيع لنا وما يدرحناش، يبيع لنا حاجة بسم الله ما شاء الله. نحسبه من الناس الطيبين والله حسيبه. شوفوا بسم الله ما شاء الله، شوفوا الحوانت كاع normal، الحانوت تاع خونا الجزائري، بسم الله ما شاء الله. راح نروحوا مباشرة نصدموا عليه الحانوت، يعطينا الانطباعات تاعو، الانواع تاع العجوه. ربي يحفظكم ويستركم. استغفر الله. وهي شوف، وهي المفاجاة، شوف مع من تلاقينا. شوف شوف، تلاقينا مع خونا، بسم الله ما شاء الله، ربي يحفظه. خونا معروف في وسائل التواصل الاجتماعي. قلنا كلمة برك، قلنا كلمه. ربي يحفظك ويحفظ لك المتابعين تاعك، ونسال الله عز وجل يوفقنا كامل لخدمة ضيوف الرحمن. ربي يسترك الله يبارك فيك ويحفظك. ان شاء الله. يعني صدقني انا بديت تخرجوا لي الفيديو تاعك مع الاخر، الله يبارك. الله يعني كما قال لك الله ربي يبارك. يخليك في خدمة ضيوف ربي الرحمن. يجعلنا خدما لضيوف الرحمن. والله صدقني بالله، شوف les youtubeurs كاين بزاف اللي يخدموا مكة والمدينة الله ويخدموا يبارك. كذا، بصح الطيب في وجهه حبه من الله حب يحفظك. وكره من الله كره. يحفظك، الله يعزك. فهمت؟ ربي يبارك فيك. وانت عباك بلي المهنة هذه عندنا فيها شوية اعداء لما نهضروا الحقيقة على الله الفنادق، على كذا على إيه، كذا. صح الله. ان شاء الله ربي يكون لا، لا، معاك. الحمد لله، اللي يخدم باخلاص ما يخافش عند الله. ربي يسترك الحمد لله. ويحفظك. ربي يبارك فيك. ربي يسترك. الله نعاود يبارك فيك. لموضوعنا خاوتي فيما يخص العجوه تاع الجزائري. شوفوا الله يبارك شحال كاين الغاشي. راح نروحوا مباشرة للحانوت خاوتي، شوفوا مليح، نروحوا ليه نعطيو له الانطباعات تاعو، يعطينا انواع تاع العجوه، وراه en plein travaux. خوتي ما عندناش الوقت، الله غالب، لازم نديرو هكذا، ما عندناش الوقت. راهو شوفوا الحانوت الله يبارك مقتد على اخره. 45. شوفوا ما بسم الله ما شاء الله، قولوا الله يبارك، قولوا ربي يبارك له. هاوليك. رقم 8 1. رقم 8، معنا الاخ عياش غني على التعريف. سلام. Parapluie تاع la Coupe du monde هذا، الله يبارك، هذا ما شاء الله، الله يبارك ان شاء الله ويزيد على ذلك. راح يقول لنا كلمات برك ويعطينا الانطباعات تاعو حتى نلقاو بلاصة باش نهضروا. ربي يبارك ان شاء الله. مرحبا مرحبا مرحبا، شوفوا شرفتونا. جميع الانواع العجوة، بسم الله ما شاء الله. الباطا فيها كيلو، ايوا. 50 وكذا 45. لا لا، كاين 2 كيلو 45 حسبت لهم، والعاليه اللي حسبت لهم ب 50. اعطيني واحدة واحدة. ربي يبارك فيك. قولوا ان شاء الله ربي، قولوا ان شاء الله ربي يبارك له في التجارة تاعو، بسم الله ما شاء الله. حبسوا تصح لنا برك بلاصة برك. السلام، قال ان في عجوه العالية شفاء من كل سم واسع. ولا الذوق تاعها؟ نفسه نفسه نفسه. ما يعطيني زوج هكا وزوج هكا ما عندنا. اعطيني زوج باش نعطي لهم اربعة. العالية 50 و 45. زوج ب 50. ماشي باش يشري. لا لا، عالية واحدة ب 50 وهذه زوج ب 45. شد هاك، اعطيني هذاك. هذا كان ديسمه واحدة تاع 50. ايوه. ايوه، هاك هاك. طبعه واحد طبعه لا. عالية هذيك. شيخنا مرحبا، شيخنا شرفتنا، الله يحفظك. السلام عليكم. شوفي نظرة خفيفة على المحل هكا نعطيك تاع خونا 08، شوفوا تلقاو جميع الانواع تاع العجوه. هذه بسم ماشي الله هي. ما شاء عطيني الله. مكتوب فيها الفوق. هاهم ليك، شوفوا ما محل غلطوش مع خالتي. لكن فيه البركة ان شاء الله. شوفوا بلي بسم الله ما شاء الله ما يحبش عليه الصفا والثمن 95 نعطيك 5 ريال. و la qualité خاوتي، ويقول لك la qualité تاع العجوه المليحه اللي ماشي مليحة، عجوه العاليه، عجوه المدينة. كاين خاوتي العجوات اللي يمدوهم للناس، بسم الله ما شاء. شوف الله يبارك، شوف الله يبارك، شوف بسم الله ما شاء الله. هنا دور لينا دقيقة برك، على بالنا ماكش لاحق، ربي يحفظك. شوف عن عجالة، عن عجالة، اعطيهم انواع العجوه للمتابعين شوف تاعنا. عندنا عجوة المدينة وعندنا عجوة العالية وعندنا العجوة الفاخرة اللي يحب الحاجة الفاخرة. عجوة المدينة هذه جديدة رطب، هاي لك تاع السنة الله، هذه. ما شاء الله. وكاين عجوة العالية. عجوه العاليه. شيخنا اثنين واحدة ياك، نعطيك خمسة وانت نعطيك خمسة. اعطينا الاسعار الحالية هكذا في على التقريب. انا حسبت لهم هي 25 الكيلو، انا نحسب لهم 2 كيلو ب 45. هذه العاديه. هذه عجوه المدينه. عجوه العالية عندنا ب 45 وعندنا ب 55. كاين 45، كاين 55 عجوه العاليه. خوتي بلا ما نقول لكم، العجوه العادية مدوها la famille هكذا وهكذا، لكن العجوه الغالية فيها ترياق، فيها حديث نبوي، خلوها لكم للمنفعة الخاصة هكذا. خوتي، هذه معلومة تحبوا، bon اللي لاباس به ربي يبارك ان شاء الله يشري عجوه العالية ويمدها للناس، فيها حديث نبوي. كاين حتى القرعة تاع الماء زمزم صغارها، قرعه تاع الماء زمزم. هذه ماشي العاليه، واحدة المدينه. ماشي 45. العاليه. 25. كاينه حاجة خوتي برك نبريسيزيها لكم باذن الله، يجي يتهلا فيكم، يكون بكم. وحده هذه. هاوليك راهو مش لاحق، الله يبارك، حبينا نديروا مع فيديو، بسم الله ما شاء الله. هذه ما عطيني وحده، تسمى وحده شحال تولي؟ وحده 25 و 50، صافي 75. 75. donc نعم، معليش اذا ما عندكش الله يسمح شيخي. خويا، كلمة الاخرى برك المتابعين، ربي يحفظك، كي يجوا ليك المحل chiffre 8. المحل رقم 8، وجهه التمر. يقول لك جينا من قناة العمراء والمعتمر علي بيقا وتهلا فيهم. ربي يبارك فيك. راهم يديروا لي تعليق، شوف يديروا لي تعليق، ما تهلاش فيهم يديروا لي تعليق. لا لا، نتهلاو باذن الله. خوتي، محل chiffre 8 في المزارات، ربي يحفظكم ويستركم ويفتح عليكم بيبان الخير واليمن والبركات. partagez les vidéos، هاي la carte visite تاعو خوتي، طيط طيط، ديروا عليها capture. وحده هذه يعني 100 و ديروا عليها capture خوتي. 140، نعم. راح يتهلا فيكم، ربي يستركم ويحفظكم. خوتي، بارطاجوا les vidéos، ديروا j'aime، الامور هذه مش على دراهم، باش تعمل المنفعة العامه، وكي يجوا هنا باش ما يدرحوكم صحاب البنغلاديش، صحاب كذا، صحاب كذا. هذا راهو لينا، وكما قال لك بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك وزد على ذلك، ان شاء الله ربي يبارك له هو وسائر ابناء المسلمين. اظن ان في هذا القدر كفايه، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. من داخل المحل chiffre 8 للجزائر لبيع العجوه ومشتقاتها، هاي نظرة خفيفة خاوتي على المحل، هاي لك محل متواضع لكن ان شاء الله يكون فيه بركة. هذه 20، بارك الله. لا، لازم وريني شوف. ما تنساوش j'aime، commentaire، ربي يحفظكم ويستركم، يفتح لكم بيبان الخير. خوكم صاحب قناة علي بيقا للعمرة والمعتمر، ومع اخر هضره مع عياش وديال ال parapluie، ها خونا عياش. خونا عياش وانا ما شاء بسم الله ما شاء الله، ها هو اليوم les tiktokeurs وال youtubeurs قاعد تلاقاو هنا، الله يبارك، ان شاء الله ربي يلاقينا في هذا المكان المبارك. ربي يحفظكم ويستركم ويفتح لكم بيبان الخير واليمن والبركه، والسلام عليكم.